ألف مبروك يا عريس. ربنا يبارك. ألف مبروك يا بنيتي وعقبال البكاري. والله يا ماما أنا عارفة حسني سجعانة ودمي هربان مني. ربنا يتمم بخير يا بنيتي ويجعل دخلتك دخلة خير وهاني. دخلة ايه؟ والله ما انا عارفه اذا كانت دخلة ايه ولا خارجة ايه. مبروك عرسنا. يبارك فيك يا حتى النايب. نايب ده ايه عاد؟ احنا من دلوقتي جينا اهل. انا بقيت عمك زي ما انا عم حكمة تمام. ان شاء الله. مش هوصيك على حكمة. تبت اخويا الكبير الله يرحمه تتحط على الجرح يطير. اطمن يا سيد كبير. بنتكم في عينينا التنين وما شالتهاش الارض وشلوها فوق راسنا. دي بيجي بيتنا دلوك. طبعا احنا بقينا عيله واحده واتحدنا جوه. مين يستجري هو بناحينا؟ اتفضل يا كبير. اتفضل. الف مبروك يا ولدي. مبروك. الف مبروك. الله يبارك فيك. مبروك يا دياب. مبروك يا كبير. مبروك يا دياب. مبروك. الف مبروك. الف مبروك يا عرشنا. الف مبروك. اليوم مبروك يا ابو الاسد. مبروك يا عريس. الف مبروك. من النهارده بقى لي اخوات رجاله كبار. مين ده؟ مبروك. اخو عروستك وخال عيالك اللي حييجوا. اهلا. اهلا بيك. مبروك مبروك يا ابو نسر. مبروك. الف مبروك يا سيدي الناس. على ايه؟ على الجوازه يا سيدي. والله ما انا عارف ان كانت جوازه ولا جنازه. كف علي يا سيد. انا النهارده عريس. مبروك عليك يا عريس. قول لي يا اخوي. قول. هي العروسه حلوه ولا على ما جوزهم؟ قلت لك اطمن. ابوك ما ينجلكش حاجه عيب شوافه. وبعدين مرتك فوق يا عريس. جنب اخواتك البنات. طلع لها. يا يا عريس. ايه بلك انت؟ ابوك لو لمح القزازه دي هيطين عيشتك. ما هو عارف احنا قاعدين بنعملوا ايه. بنعملوا ايه يعني؟ دي خمره حرام يعني. هي بس الخمره اللي حرام يعني؟ اللي عمله ابوك حلال قوي. بزيادك يا جابر خليني اشرب عشان انسى. تنسى ايه عاد؟ انسى الجوجا اللي جوزته هاني انت وابوك. همل داي وقوم. اهل العروسه مستنيين ياخدوا البشاره. قوم يلا. قوم يا عريس دي الليله ليلتك. دي ليله سودا ومطينه الطين. الله يسامحك يا ابوي. دياب البطاش يوقع الوقعه المطينه داي. كلنا ليه ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هي فرقة القمر داي. انت مين؟ حكمت. حكمت مين؟ مرتك. مرتي؟ ايوه. تحب اوريك الجسيمة؟ لا انا ما سكران شيء. انا ما سكران شيء. امال مين بوز الاخت اللي كانت واقعه على الشباك داي؟ دي ستوته الماشط. ماشطه؟ ربنا يحرقها. دي كانت حتضيع علينا الليله كلها. ليه؟ لهو انت افتكرتها؟ افتكرتها انت وقفلت من الدنيا والدخل كله بسبب يا مسكين. بس ملحوقه حكمت. انت حلوه قوي. معقوله في بنات حلوين كده بلدنا؟ بلدنا فيها الخير كتير لكن عيالها اللي زيك سايبينها ومش دارين بيها واصل. صح. بقول لك ايه، ما تيجي في باطي حبابي. لا ايه في ايه؟ مش دلوك.
يا بنت مكسوفه مني ولا ايه؟ ده انا جوزك. على الورق بس. قصدك ايه؟ ما فهمش. يعني كل شيء بتوعي. بس النهارده فرحي ودي دخلتي وده حق الشرعي. كل شيء بالخناق الا الحاجات دي بالاتفاق. طب ما تيجي نتفقوا يا بنت الناس. تعالي مش دلوقتي. امال ميتك لما ياذن ربنا وتنفذ اللي في راسي الاول. وايه اللي في راسك يا بنت؟ قولي. ترجع لي ورثي اللي نهب عمي صدق به بعد موت ابوي. كنت بكتب دلوقتي. اعجلي يا حكمت وخلي الليله دي تعدي على خير. لا انا ما هبقاش حلالك وخدمتك ومرتك غير لما ترجع لي ورثي اللي نهب عمي. قدري نصيبك من ورث ابوكي وانا اديهمك من جيبي. لا انا عايزه ورثي من جيب عمي. وحنقعد اخواتك ده لحد ما اجيب لك ورثك من عمك. والله انت وشطارتك يا دي اليوم المطين بطين.